من سار على نهجه واتبع هداه وسلك طريقه في يوم البعث والنشور. أيها الفضلاء، منه يهرب وعنه يسأل. لو نظرت في حياة بعض الناس لوجدته يريد أن يتحرر من هذا الدين ويهرب منه إلى غيره، ويظن أن الحرية في غير الإسلام، ويظن أن الحرية في غير التوحيد، ويظن أن الحرية في غير الالتزام بدين الله تبارك وتعالى، مع أن الإنسان الحر الحقيقي لا يشعر بمعنى الحرية الحقيقية إلا إذا استطعم طعم العبودية لله تبارك وتعالى. يهرب من دين الله تبارك وتعالى، ويهرب من تعاليمه، ويهرب من قيوده، ويهرب ما فيه من الخير، وأول ما يسأل عنه بين يدي الله تبارك وتعالى، أول حاجة يسأل عنها الإنسان: أنت عملت إيه في دينك؟ أنت عملت في إيه؟ وكأني الرجل يسير في طريق في مركبة فاخرة، وهو في الطريق إذ بامرأة ومعها أولادها فلوحت إليه فوقف، فقال لها: من أنت؟ قالت: أنا زوجتك وأولادك. قال: اركب. فركبت واحتلت في المركبة مكانه، ثم سار ما شاء الله، وإذا بامرأة أخرى عليها من كل زينة وجمال، ولديها من كل حلية وزينة، فلوحت إليه وأشارت: أن توقف. فتوقف. قال لها: من أنت؟ قالت: أنا الدنيا. قال: مرحبا بالدنيا إذا أقبلت، اركبي. فركبت الزوجة ومعها الأولاد، وركبت الدنيا بما فيها من وظائف ومناصب وكراسي ومتاع بمعناها الحقيقي، ثم صار ما شاء الله، وإذا برجل عظيم عليه من الوقار والمهابة والمظهر الحسن والملبس الجميل منمق، يعني فيه من المهابة ما فيه. فلوح إليه. قال: من أنت؟ قال: أنا الدينار، أو أنا الجنيه، أو أنا الدولار. قال: يا مرحبا. حد يقدر يقول لا؟ يعني أنت لو ماشي في طريقة كده ولقيت فيه دينار أو 100 دينار بيشاورك كده ويقول لك استنى، هتعدي ولا هتوقف؟ طبعا كده من رحم الله، نسأل الله أن يجعلنا ممن رحم الله. فتوقف وقال: اركب. ركبت الزوجة وركبت الدنيا وركب الدينار أو الدولار أو الجنيه أو العملة المعنوية. خلاص كده أصبحت السيارة مكتظة. المقعد الأولاني فيه الزوجة والأولاد، المقعد الثاني فيه الدنيا والدينار، خلاص كده ما أصبحش في مكان. ثم سار ما شاء الله، وإذا بشيخ عجوز فلوح إليه. توقف فتوقف. قال: يا بني اقبلني معك. قال: من أنت؟ قال: أنا الدين. الله. بدأ يهرج بقى ففهم. بص كده في المقعد الخلفي فالسيارة ممتلئة، بص عن يمينه فلقى الزوجة والأولاد، فقال: إيه رأيك؟ نجيب الدين معانا؟ قالت له: أنت هتركب الدين دلوقتي؟ هيقول لي دلوقتي فين حجابك؟ صليت ولا لا؟ طب وأنت حاطة طيب ليه وأنت خارجة من البيت؟ طب وأنت فين ملابسك؟ طب فين ثيابك الشرعي؟ طب أنت ما بتلتزميش ليه بتعاليم الإسلام؟ طب أنت ما بتلتزميش ليه بالدين؟ وهيبدأ يضيق علينا وهينقص علينا القعدة وإحنا طالعين دلوقتي وهيخليها قعدة غم، يعني هيبدأ بقى
وإليه مكتوب عليه بالإنجليزي، مش عارفين هو معنى الكلام المكتوب إيه، بيسيب الإسلام ولا بيسيب الدين، ولا مكتوب عليه رجل للبيع أو امرأة للبيع، مش عارفين لا خلي بلاش الدين، عشان هيجي دلوقتي يسألني يقول لي أنت حالق إزاي؟ الحلقة دي جبت الحلقة منين ولا زي مين ولا بتشبه بمين؟ لا بلاش يا بنتي إيه رأيك نجيب الدين؟ قالت لا بلاش، عشان هيقول لي أنت شعرك مكشوف ليه وماشية بالشكل ده ليه؟ لا بلاش الدين. الراجل متحير دلوقتي بين معركة داخلية ومعركة خارجية، ومتحير وهيعمل ايه والسيارة ضيقة وخلاص. فقال له انصرف يلا. قالوا خلاص يا عم دينارين هم او جناهين هم، واي توك توك جاي كده او اي تاكسي يركب ويحصلنا قدامه، عشان ما عادش في مكان، خلاص السيارة ازدحمت وامتلأت ما عادش في مكان. ثم سار ما شاء الله، وإلا بفتى طويل شاب توقف خبط بإيده كده على مقدمة السيارة، توقفت السيارة. انزل. طبعا ما حدش قابلنا في الناس اللي فاتوا دول بالشكل ده، انت مين؟ قال له انزل في الحفرة دي. قال له انت مين؟ قال انا الموت. فبدأ يبص للزوجة والدنيا والجنيه أو الدمار. قال له طيب أجيب بس المرات وعيال. قال له انزل واحدة. طب بس أجيب العيال معاك. انزل واحدة. طب أجيب الدنيا بس معايا، تبقى معايا في المكان ده لوحدي. انزل واحدة. قال له مين اللي معاك؟ قال له معايا الزوجة ومعايا الدنيا ومعايا أولادي ومعايا المنصب ومعايا الدمار ومعايا الدولار ومعايا الجنيه. قال له مش عندنا سنة، انت معاك الدين. هرجع بس دقيقة واحدة ارجع له. لا، خد يلا ده اللي انت سبته ده هو اللي كان هيخلصك، هو اللي كان هينزل معاك، هو اللي كان هينزل في المكان ده. وصدق الله. حتى الموت
ليؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. فها هي الفرصة أيها الفضلاء بين أيدينا، نستطيع أن نتصدق ونستطيع أن نعمل الصالحات، ونحن في شهر الخيرات والبركات، ونحن في شهر رمضان المبارك. فهيا إلى الإنفاق، وهيا إلى الإكثار من عمل الصالحات. هلموا إلى ربكم قبل فوات الأوان، وتمسكوا بدينكم ففيه المخرج مما نحن فيه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ علينا ديننا، وأن يثبتنا على الحق، وأن يهدينا إلى سواء السبيل، وأن يرزقنا من العمل الصالح ما يرضيه، إنه على كل شيء قدير. شكر الله لكم وجزاكم الله خيرا.